زعلانة مني؟ لا أبدا، طيب وها التكشيرة ايش معناها؟ ما في تكشيرة ولا شيء. ياسمين أنا أغلط في كل شيء في العالم إلا ضحكتك. إذا غابت أحس في شيء ناقص. لا تلوميني على اللي صار. أنا عجزت أستوعب إنك ما تبين ولد مني. وأنت كمان لا تلومني منصور، أنا عشت حياتي كلياتها يتيمة، يعني بدون عائلة. صعب هلأ أجي أشوفك أنت واقف بوش عائلتك وعم تهددهم، هذا الشي بخوفني منك. المفروض إنك ما تخافين، أنت عارفة زين إني أحبك وهذا الشي يكفي. لا ما بكفي، الحب مع الخوف ما بيكون حب. وليش تخافين؟ أنت عارفة إني أفكر فيك أكثر من إني أفكر بنفسي. ياسمين انتي كل ما تجيبين طاري انك يتيمة قلنا انك فقدتي ابوك وامك، احس انه من واجبي ومن مسؤوليتي اني اعوضك عن غيابهم. ياسمين انا احبك، مستعد اعوضك عن كل شيء في الدنيا. انا كمان بحبك، وبعمري ما شكيت انك بتحبني، بعرف انك صادق، بس أنا ما عندي إحساس بالأمان. هون أكتر شي بحاجته هلأ بهذا الوقت هو الأمان. لا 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 لا، بدري على الجلسة هذه لأنك راح تجلسها كثير. لا تستعجل، تدري وش أكثر شيء يعجبني فيك؟ جرأتك. بعد كل اللي سويته معك تجيني مرة ثانية، هذه جرأة كبيرة وكبيرة بعد. للأسف ما هي جرأة، ما عمري جيتك إلا وأنا مجبور.